هل موبايلات العاملين بالخارج بيدفعوا عليها جمارك وضرايب ولا لأ؟ والمهلة اللي بيقدروا يستخدموا فيها الموبايلات جوه مصر بتبقى قد إيه؟ في توضيح مهم جدا متعلق بالنقطة دي. أي شخص معاه إقامة بره مصر ونازل أجازة مثلا سنة 2026 بيقدر يستخدم الموبايل جوه مصر لمدة 90 يوم مفيش أي مشكلة، ولما ينزل مصر السنة الجاية تاني معاه نفس الموبايل أو أي موبايل تاني بيقدر ياخد 90 يوم تانيين. يعني الخلاصة إن أي حد مقيم بره مصر بيكون ليه 90 يوم كل سنة، مش سنة واحدة بس، يقدر يستخدم الموبايل عادي بدون أي مشكلة. طيب هو بيعمل كده إزاي؟ يعني هفترض هو نزل مثلا 2026 خد ال 90 يوم بتوعه، لما ينزل 2027 يعمل إيه؟ كل اللي هيعمله إن هو هيقدم الإقامة اللي بتثبت إن هو عايش بره مصر عن طريق خدمة الواتساب بتاع التليفوني، وهم هيدوا له ال 90 يوم الجداد اللي يقدر يستخدم فيهم التليفون بتاعه في 2027. وفي الحقيقة المعلومة دي تم تأكيدها من الجهاز القومي لتنظيم الاتصالات. أنا شايف إن ده أفضل وضع بالنسبة للمقيمين بالخارج، خصوصا لو هم أسرة كبيرة. هيبقى صعب قوي إن هم يدفعوا مبلغ كبير علشان يقضوا الأجازة بتاعتهم في مصر. بس كده، قولي رأيك إيه في التعليقات.